عسلامة مرحبا بكم، يا رب تكونوا بخير الناس الكل. دونك اليوم رجعت لكم في غسالة جديدة. اليوم باش نعمل لكم دويدة المفورة. احنا نقولها في تونس دويدة مفورة، فما ناس تقولها شعرية. دونك بديت اول حاجة باش نعملها باللحم البقري. كيف ما نشوفوا هوني قليت اللحم، قليت اللحم في شوية زيت زيتونة، حطيت معاهم غرفتين طماطم، وحطيت معاه الهريسة العربي، شوية ملح، شوية فلفل أكحل، الكركم والتابل والكروية. دونك من بعد ما تحط في المرقة خرجته من المرقة وزدته شوية كليل وزعتر، وحطيت له شوية زيت زيتونة، وزدته شوية ملح خاطر خرج من الصوص نتاعو. دونك زدته شوية ملح شوية فلفل أكحل، وباش نحطه في الساك في الساشي متاع الفور، وباش نخليه يكمل الطياب نتاعو في الفور. حسيلو جاي بنين بنين بنين، ما نحكيلكمش. نحاول نحطله شوية زيت خاطر هو فقد الغاز نتاعو الكل في الصوص. دونك باش نزيدو شوية زيت زيتونة ويعطيه جو بنين. نخلط الكل مع بعضه. ونحطه في الساك متاع الفوق. كيف ما قلت لكم هو ديجا طيب نص طياب، باش نكمل نطيبه في الفرن. نكمل نصبه مع الصوص هذيكا ونحطوه في الفرن. بالنسبة للدويدة وإلا الشعرية، نحافظ على الكسرونة اللي خلط فيها، باش نصب ما قيمة نص فرتة شعرية خاطر تبدر هي دوت فاصون دويدة. باش نزيدها شوية ملح فلفل أكحل وشوية زيت هكا باش نزيدها. نحطو الكسكس متاعي قاعد يغلي بالماء، دونك باش نحطها تفور. هاني هوني قاعدة نزيد فيها في الزيت، تحبوا زيت زيتونة ولا تحب زيت عادي، مهم باش ما تلكزش. نكملو ونحطوها في الكسكس تفور. عطا نوريكم كيفاش. Back in the days when I was young, for me Paris was just a song. Street lights were shining in my head. Why don't you come here
and see for yourself. Fashion and beauty everywhere, just for romantic love affairs. Even if for me it's just a dream. The place isn't what it seems. Paris is singing out just happiness. Before I got there my life was just a mess. Now I can call Paris my own, living the dream I've always known, right in the middle of this town. Don't you wish you could turn around? When I'm away it's never long. الوغ في الطفيرة الأولانية نجي ناخو لوج، ناخو من الصوص متاعي هاذيك اللي حضرتها ونبدأ نصب، فوالا نصب عاد دويدة من الفوق. انا عودتها الحكاية هذي مرتين ثلاثة، نصب مغرفتين دو لوج نصبهم فوق الدويدة، نحرك بالباهي ونخليها تفور على روحها. entre temps هي تشرب الصوص هذيكا وتطيب بالباهي. نحاولو نحركوها بالباهي باش الصوص تدخل في الدويدة الكل. باهي توا مع الدويدة انا باش نقص سلطة سهلة على الاخر كيما نشوفو هوني. خذيت وريقة نتاع خس، باش ناخو طماطم سيريز، وباش ناخو بسباس الفنوي، وباش نقص معاهم كعبة فقوس كونكومبر. توا تشوفوا تتفرجوا في الفيديو تشوفوا كيفاش باش نقصها دي ترونش، ومن بعد باش نزيدها شوية زيت زيتونة، شوية ملح وفلفل اكحل هكاها، ومن بعد ليش كنت تحب تزيد معها لي صوص وقعدوا تشوفوا كيفاش قاعدة نعمل فيها. Özledim seni, düştüm yollara, açtım gönlümü rüzgarına. Bir hayaldi sanki bir macera, yıkıldım kelimeler paramparça. Yandım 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 ah yine yandım. Bana yeniden şarkılar söyleten kadın. Baka baka doyamadım, hem kokladım da. Sarhoşluğum geçmedi hala, içimde sevda. Hala hoş bir havan var, ne güzel adın. Bir çizik attın gönlüme, kanattın. Yandım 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 ah yine yandım. Bana yeniden şarkı
üreten kadın. Baka baka doyamadım, hem kokladım da. Sarhoşluğum geçmedi hala, içimde sevdan. Seni görebildiğim yer rüyalar artık. Deli diyorlar bana bu ayrılık. دونك هوني كملت قصيت السلطة متاعي الكل، باش نحط لها شوية فلفل أكحل، شوية ملح وشوية زيت. بعد لي صوص هذوك الكل كان بعد اللي يحب يزيد على الطاولة يزيد. والمسند الرسمي زيت الزيتونة. دونك نحرك الكل مع بعضه، وبعد نحطها في الفريغو. دونك هذه السليطة متاعنا حضرت. توا نجيو للمرحلة المهمة في الدويدة. بالنسبة لي أنا مرحلة مهمة على الآخر اللي هي التجمير. نجم تجمرو في الفور كيما أنا نحب الحاجة التقليدية الحق. باش نجمرو على الغاز نورمال، ناخو كسرونة عادية ولا بوالا وانتي والكونتيتي اللي عندك موجودة. دونك نصب فيها، نشوف قداش الدويدة شاربة الصوص متاعها. دونك باش نصب فيها الدويدة متاعي. ولا المرحلة هذه مهمة برشا باش تشيح الباد. دونك ناخذ اللوش متاعي ونبدا نصب نبدا نصب فوق الدويدة، ما نعبيوهاش برشا، جوست كونتيتي اللي تستحقها. شوف الصوص قداش حمرا وميدمة. دونك نحرك باش ما يجيناش كله زيت. فوالا، وناخذ من الصوص ونصبها فوق الدويدة. بخيط الصوص نحطوها على الطاولة، اللي يحب يزيد الصوص يزيد. بالنسبة لي أنا نكتفي بالقدر هذا، خاطر ديجا كيف ما نشوفوا فيها شاربة الصوص متاعها بالباهي. بالنسبة لي أنا ما تسحقش ما زادش. دونك نحركها ونخليها تتجمر. كيف نخليها تتجمر أنا هوني ذقتها قبيلة لقيتها ناقصة ملح. دونك باش نزيدها شوية ملح شوية فلفل أكحل، اللمسات الأخيرة التونسية. دونك باش نزيدها شوية ملح شوية فلفل أكحل باش نخلطها باش نخليها تتجمر على روحها. نطفي عليها الغاز ونخليها لين تشرب. تشوفوها من بعد كيفاش جاتني كل كعبة وحدها. نحاولوا ما نسربوهاش ديريكت، نخليوها تشرب في عقلها. فوالا. دونك شوف انا خليتها حكاية
درجة كيكا قاعدة تشرب. فوالا شوفوا كيفاش كل كعبة واحدة. فوالا دونك هوني باش نبدا نحط الخضرة اللي عندي موجودة. قليت معها قرن فلفل. هذا راجلي جاي يذوق. انا نزين هو يفسد في الديكور يا ربي. دونك هذا اللحم صدقوني جربوه راهو بنين بنين بنين، ما نحكيلكمش جاني تريو بنين على الاخر. دونك عادي باش نحطو في بلاطو ديريكت. تحبوا تزينوا البلاطو بشويه ليتوي من الهوطه ولا بالتيترونش تاع سيترون. انا باش نحط معاه الصوص اللي هذيك موجوده باش نصب عليه. فوالا طيب زبيب فريمون جي طيب. انا واحده من الناس ما نحبش البقري برشا، ما نتسمى كليت منه. دونك باش نحطو في البلاطو. فوالا باش نصب عليه الصوص نتاعنا. دونك هذا كان الفيديو متاع اليوم، يا رب يكون عجبتكم الروسيت. اللي عجبته الروسيت واللي يتفرج سورتو اللي يتفرج، خاطر انا غيرت الستاتستيك لقيت اللي يتفرج 83% من اللي يتفرج ماهمش ابوني في الشين، فضلا وليس امرا. ميسالش ابونيو في الشين. ابونيو في الشين وبارطاجيو الماكسيموم باش يوصل للعباد ويسمحوا به. ما تنسونيش في جيم وفي كومنتير، ودمتم بخير وفي رعاية ربي يا رب ان شاء الله. دونك هذا المنظر النهائي متاع الطاوله متاعي، بالحق جات بنينه ما نحكي لكمش. فوالا هذه سلاطه، هذيك الصوص اللي قاعده قلت لكم عليها، وهذا اللحم. هذه طاولتي لليوم ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم، وما تنسوش